التهجير القسري اليوم صاير من حي الوعر، التهجير الثاني على جرابلس، يعني الدفعة الثانية. هذا التهجير صار تحت امر روسيا، لا القصف لا التهجير. اليوم العالم التهجير لاجل يعني لاجل توقف القصف عن حاله. تصعيد اكثر من شهر بجميع انواع الاسلحة، استخدم جميع انواع الاسلحة هون.